اول حاجه بقى انا جبت اللي هو الممبار اللي هو بتاع الخروف دوت، غسلته وقلبته، وهو سهل جدا اصلا، بيتغسل تحت الحنفيه. بفتحه بايدي كده اهوت وبحطه في عند الحنفيه بيتغسل. بيتحشى ازاي بقى؟ بجيب محقن كده اهوت، بروح مدخله كده ماسكه من الطرف، بروح مدخله بالشكل ده كده اهو، واروح واخده كده حبه رز اللي هو الحشوه دي باي حاجه كده اهوت، ممكن مقوره، واروح زقه كده بس بالراحه، منزلش للاخر عشان الشرشره بتاعت المقوره ما تقطعليش المنبور. بالشكل ده كده اهو، واسحب بايديا كده اهو للاخر. انا بقطعه صغير بس بسهل على نفسي بالشكل ده كده لغايه ما اخلص الكميه كلها. وده شكله بعد ما اتحشى. ومعايا هنا ميه بتغلي، هنزل ببصلايه، نزلت بحبه فلفل اسود، هنزل بقى بيه واحده واحده كده. خلصت الكميه كلها. انا كده بحطه ما بربطهوش، واول ما بينزل في الميه اللي بتغلي بيتقفل على طول.